تامر. صوتها كمان راح لإلك تامر. عايشة، بما أنك رجعتي أخذتي حصانة بتقدري تصوتي، صوتك لمين بيروح؟ هو الموضوع أبداً مو شيء شخصي، بس لأن أنا صار لي يومين قاعدة أسمع أنهم اثنيناتهم بيطلعوا من البرنامج، ودام اعترف بهالشيء فالله يوفقهم برا، فتامر. صوتك كمان بيروح لتامر. روبي. بناء على طلبه تامر. تامر، يعني للأسف بس أكيد كلهم لبوا رغبتك بالمغادرة، بس بليز خليك معنا هلأ.